السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. في أخ كريم سألني في تعليق عن إن المكنة الأوفر عنده عاملة صوت عالي، ما كانتش كده وبعدين بقت تعمل صوت عالي. فنتوكل على الله ونبص مع بعض كده بصة على الأسباب اللي ممكن تكون شائعة إن هي تعمل الصوت العالي في المكنة الأوفر. اللهم علمنا ما ينفعنا ونفعنا بما علمتنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. بسم الله. أول حاجة بعملها إن أنا بشغل المكنة وابتدي اسمع صوت الموتور لوحده. لو صوت الموتور لوحده هو اللي عالي قبل ما اشغل المكنه يبقى كده المشكله عندي في الموتور، في بلي الموتور محتاج يتغير والموضوع بيبقى بعيد عن المكنه نفسها. تاني حاجه ان انا ببتدي اتاكد من الحاجات كلها اللي خارج راس المكنه، بمعنى حاجه زي الشمعدان مثلا لو هو في فرصه يتهز كده وانا شغال فالمفروض اربطه كويس. لو هو ممكن يتهز زي كده وانا شغال فالمفروض ان انا اربطه كويس علشان ما يعمليش التكتكه دي او الصوت دوت وانا شغال بالمكنه. تمام. ربطته وخلاص مفيش مشكله في الصوت ده. بتاكد برضو من الرجل بتاعت المكنه كلها زي كده ان انا ببتدي اهز المكنه، المفروض تبقى ثابته معايا ما تبقاش بترج زي كده. تمام. وده ممكن يكون من كاوتش زي كده يكون داب محتاج يتغير، او ان المكنه نفسها فيها حاجه مثلا لحام فاكك او حاجه في الرجل نفسها الحديد عاوز يتعمل. وعشان اراجع الكلام ده كله ان الصوت داخل او خارج المكنه ممكن ان انا بمسك المكنه ارفعها من مكانها، ممكن ان انا ارفع المكنه خالص كده من مكانها. تمام. وابتدي اجرب. لو الصوت بدأ يقل فمعنى كده ان في حاجة من اللي قلنا عليهم دول خارج المكنة هي اللي بتعمل الصوت ده. وممكن جدا يكون الكاوتش اللي تحت المكنة اللي هي قاعدة عليه المكنة اللي احنا هنشوفه مع بعض ده، ممكن الكاوتش اللي تحت المكنة ده يكون اتهرى فيخلي برضو المكنة تعمل صوت جامد، لان ده المفروض ان هو بيمتص الصوت وهي المكنة شغالة. رجعت الكلام ده ولقيت الصوت لسه موجود، يبقى كده الصوت عندي في راس المكنه اللي قدامي دي. فاول حاجه ابتدي اهتم بيها ان انا اتاكد ان الزيت وانا شغال بالمكنه بيضرب معايا في العدسه دي، العدسه اللي فوق بتاعه الزيت ايا كان بقى مكانها في المكنه، ايا كان مكانها في المكنه. فبتاكد ان الزيت بيضرب معايا طول ما انا شغال في العدسه دي. تمام. وطبعا المفروض ان بيبقى في مقاس في المكنه زي مثلا المقاس ده كده، بتاكد منه ان معيار الزيت بتاعي مظبوط. بس عشان برضو اتاكد ان مفيش اي مشكله في دايره الزيت في المكنه لازم اتاكد ان الزيت بيضرب معايا فوق هنا في العدسه. تمام. الزيت شغال معايا كويس، ببتدي اشوف الاحتمال اللي بعده، وهو برضو من الاحتمالات الشائعه ان الباب ده بتاع المكنه الاوفر ما بيكونش مقفول كويس او بتكون مساميره مفكوكه، فوانا شغال بيقعد يرج يعمل صوت زي كده التكتكه اللي انا سامعها دي. فطول ما شغال بيعمل لي دوشه، طبعا بيبقى المكنه صوتها عالي، فبتاكد ان ده مقفول كويس. الحاجات دي كلها بنشوف عشان نوصل لسبب الصوت جاي منين. بعدين حل المشكله ممكن برضو في فيديوهات نركز على كل حاجه من الكلام ده كله مع بعض، وهي طبعا قناتكم تنورونا وتشتركوا فيها، وان شاء الله باذن الله نحاول نحل مع بعض كل المشاكل الخاصه بالمكنه. رجعنا الباب وظبطناه خلاص، وممكن اتاكد كمان ان هو الصوت مش من الباب ان انا بفتحه كده. تمام. وببتدي اجرب اشغل المكنه. لو الصوت راح معايا في الشغل يبقى معنى كده ان الصوت كان فعلا من الباب، ابتدي اظبطه. تمام. ما كانش الصوت من الباب ولقيت ان الصوت لسه مستمر معايا، ممكن يبقى وارد ان هو من الغطا ده يكون برضو مش مقفول كويس في مكانه، بيتهز ولا حاجه وانا شغال، فده برضو يعمل لي صوت عالي وانا شغال. تمام. فاربطه كويس. كمان الباب ده لو هو مش قافل كويس في فرصه ان هو يتهز والمكنه شغاله، ممكن برضو ان هو يعمل ازعاج جامد صوت عالي. غير كده برضو في احتمال البلاكه دي المسمارين اللي ماسكين الوش دوت يكونوا مفكوكين، فاتاكد منهم اربطهم
وبرضو طالما مفكوكين فممكن يبقى تحتيهم في السنان في وبر متجمع، فافك البركه خالص وانضف الوبر واربطها تاني، اربطها في مكانها تاني زي ما احنا شايفين. راجعت الكلام ده وفي لسه برضو الصوت وانا بشتغل بالمكنه في صوت، فبقوم فاتح كده باصص على الكروشيهات عندي. طبعا كنت دي شلتها واشيل كده البلاكه خالص. ابتدي ابص كويس على الكروشيهات، اشتغل كده بايدي بالراحه، اتاكد ان مفيش كروشيه بيخبط في حاجه، مفيش كروشيه بيحمل على التاني، مفيش اي صوت ناتج عن اصوات الكروشيه. تمام. دي برضو سبب هيحتاج له فيديو خاص بيه عشان موضوع تغيير الكروشيهات وتظبيطها. تمام. في ممكن احتمال تاني برضو ان السكينه نفسها تكون اتفكت من مكانها، المسمار ما كانش رابط عليها كويس ومع الشغل اتفكت، فلسه برضو بتعمل دوشه ولا حاجه في مكانها. الحاجات دي كلها ان شاء الله تنورونا وتشتركوا في القناه، ونتابع بعد كده كل المشاكل دي كلها حلولها هتتعمل ازاي ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.